بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين، ثم السلام عليكم أيها الأخوة الكرام ورحمة الله وبركاته. هذه الحلقة 13 من كتاب استراتيجية الرسول الأعظم في الدعوة للإسلام، السيرة النبوية في ضوء القرآن الكريم. ونتحدث في هذه الحلقة عن طبيعة الوحي إلى أنبياء التلمود ما بعد النبي موسى، يعني كما ورد في التوراة والقرآن الكريم. إذن فهذا هو الفصل السادس، الوحي إلى أنبياء التلمود بعد موسى والتوراة. كما قلنا في حديث سابق بأن اليهود السامريين، اليهود ينقسمون إلى قسمين: سامريين وعبرانيين، يهود عبرانيين. اليهود السامريون لا يؤمنون بالتلمود، ويرفضون الاعتراف بأي نبي بعد موسى، ويؤمنون فقط بالتوراة اللي نزلت في يعني الأسفار الخمسة التي نزلت في عهد موسى، ولا يعترفون بالتلمود. إذن فحديثنا عن آه، أنبياء التلمود لدى اليهود العبرانيين أو العبرانيين. عندما ننتقل إلى أسفار التلمود نجد طبيعة الوحي فيها تكاد تشابه طبيعته في التوراة، ما عدا الحضور المباشر لله يهوه في وسط بني إسرائيل في أيام النبي موسى، كما وردت في التوراة، من حيث تحدث الله مباشرة مع بعض الأنبياء في الحلم، أو تحدث ملاكه إلى بعض الناس بالإضافة إلى الأنبياء، سواء في اليقظة أو المنام، حيث يذكر سفر يشوع بأن الله قال ليشوع، وهي كلمة قال، أن الله قال ليشوع، وهي كلمة توحي بالتحدث المباشر وليس الوحي الخفي. نقرأ الآن هذه الفقرة من سفر يشوع: وكان بعد موت موسى خادم يهوه أن يهوه قال ليشوع ابن نون خادم موسى خادمي قد مات، فقم الآن واعبر الأردن هذا أنت وجميع هذا الشعب إلى الأرض التي أنا معطيها لهم، أي لبني إسرائيل. يشوع رقم 1. وحدث لما كان يشوع عند أريحة أنه رفع عينيه ونظر، فإذا برجل واقف أمامه وسيفه مسلول بيده، فسار يشوع إليه وقال له: ألنا أنت أم لخصومنا؟ فقال: لا، بل أنا جئت الآن رئيسا لجند يهوه. فسقط يشوع على وجهه إلى الأرض وسجد. يشوع 5. ويتحدث سفر القضاة عن تمثل ملاك الله بصورة رجل وذهابه لامرأة عادية عاقر وإخبارها بحملها في المستقبل. ولما تعجب زوجها من ذلك الخبر دعا الله أن يريه ذلك الملاك، وهكذا حصل. نقرأ الآن: وكان رجل من صرعة من عشيرة الدانيين اسمه منوخ أو منوح، وزوجته عاقر لم تلد، فتراءى ملاك يهوه للمرأة وقال لها: ها أنت عاقر لم تلدي، ولكنك ستحملين وتلدين ابنا، فها إنك تحملين وتلدين ابنا. فجاءت المرأة وقالت لزوجها: جاءني رجل الله ومنظره كمنظر ملاك الله، مخوف جدا، وأنا لم أسأله من أين هو، ولا هو أخبرني عن اسمه،
وقال لي: ها أنتِ تحملين وتلدين ابنا. فتوسل منوح إلى يهوه وقال: أرجوك يا يهوه ليعد إلينا رجل الله الذي أرسلته ويعلمنا ماذا نصنع بالصبي الذي يولد. فسمع الله لصوت منوح، وجاء ملاك الله ثانية إلى المرأة وهي جالسة في الحقل، ومنوح زوجها ليس معها. فأسرعت المرأة وركضت وأخبرت زوجها وقالت له: هو ذا قد تراءى لي الرجل الذي جاء إلي ذلك اليوم. فقام منوح ورافق زوجته وجاء إلى الرجل وقال له: أأنت الرجل الذي تكلم إلى المرأة؟ فقال: أنا هو. فقال منوح: فليتم الآن كلامك، ولكن كيف تكون حياة؟ فأخذ منوح جدي المعزى وقربان الحبوب وقربهما على الصخرة ليهوه، فعمل عملا عجيبا، ومنوح وزوجته ينظران. فكان عند صعود اللهب عن المذبح نحو السماء أن ملاك يهوه صعد في لهب المذبح، ومنوح وزوجته ينظران، فسقطا على وجهيهما إلى الأرض. ولم يعد ملاك يهوه يتراءى لمنوح وزوجته بعد، فعلم منوح حينئذ أنه ملاك يهوه. وولدت المرأة ابنا ودعت اسمه شمشون. كتاب سفر القضاة 13. الوحي إلى النبي سليمان في التلمود. ويتحدث سفر الملوك الأول الإصحاح 3 عن ترائي يهوه لسليمان في الحلم. وفي جبعون تراءى يهوه لسليمان في حلم ليلا، وقال الله: اطلب ماذا أعطيك. فحسن الأمر في عيني يهوه لأن سليمان طلب هذا الأمر. فقال له الله: من أجل أنك قد طلبت هذا الأمر، ولم تطلب لك أياما كثيرة، ولا طلبت لك غنى، ولا طلبت نفس أعدائك، بل طلبت لك الفهم لتسمع قضايا القضاء. فها أنا أفعل حسب كلامك، ها إني أعطيك قلبا حكيما وفهيما. فاستيقظ سليمان وإذا هو حلم. الوحي إلى داود وسليمان في القرآن. بالنسبة للنبي داود يذكر القرآن إجراء حوار مباشر بينه وبين الله، حيث يخاطبه قائلا: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض، فاحكم بين الناس بالحق، ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. سورة صاد آية 26. كما يصرح بإعطائه الزبور: وآتينا داود زبورا. الإسراء 55. ويشير القرآن إلى منح الله داود الحكمة وفصل الخطاب: وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. سورة صاد آية 20. تتضمن صورة العلاقة بين الله تعالى وبين سليمان في القرآن عدة معان، هي الوحي والتفهيم والتعليم والتمكين من استخدام الريح والسيطرة على الجن والشياطين، وتعليمه منطق الطير والحشرات. ونلاحظ ذلك جليا في الآيات العديدة التالية: ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما. ففهمناها. الأنبياء 79. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. الأنبياء 80. ولقد آتينا داود وسليمان علما، وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. النمل 15. وورث سليمان داود وقال: يا أيها الناس علمنا منطق الطير، وأوتينا من كل شيء
إن هذا لهو الفضل المبين. النمل 16. كل ذلك يكشف عن علاقة وثيقة مع الله تتضمن الوحي الخفي والإلهام والكلام، ولكن القرآن لم يوضح طبيعة الوحي النازل إلى سليمان، هل كان قلبيا أم عبر الملائكة؟ التلمود الله أوحى لقورش، ويبدو من خلال قصص الوحي التي يذكرها التلمود سفر أخبار الأيام الثاني أن الوحي الإلهي المباشر لم يكن يقتصر على أنبياء بني إسرائيل، وإنما كان ينزل أيضا على أناس عاديين رجالا ونساء، كما أنزل مثلا على كورش ملك فارس الذي أنقذ اليهود من الأسر البابلي. وفي السنة الأولى لكورش ملك فارس لكي تتم كلمة يهوه بفم إرميا نبي يعني، نبه يهوه روح كورش ملك فارس فأطلق نداء في مملكته كلها وبالكتابة أيضا قائلا: هذا ما قاله كورش ملك فارس: قد أعطاني يهوه إله السماوات جميع ممالك الأرض، وهو فوض إلي أن أبني له بيتا في أورشليم التي في يهودا، فمن كان منكم من كل شعبه فليكن يهوه إلهه معه وليصعد. أخبار الأيام الثاني 36. وتتكرر نفس الرواية في سفر عزرا. وفي السنة الأولى لكورش ملك فارس لكي تتم كلمة يهوه بفم إرميا نبه يهوه روح كورش ملك فارس فأطلق نداء في مملكته كلها وبالكتابة أيضا قائلا: هذا ما قاله كورش ملك فارس: قد أعطاني يهوه إله السماوات جميع ممالك الأرض، وهو فوض إلي أن أبني له بيتا في أورشليم التي في يهودا. عزرا رقم 1. ولا نعرف بالضبط هل قال كورش أن الله أوحى له فعلا، أم أن اليهود نسبوا ذلك إليه من باب رد الجميل وإغرائه بفتح الممالك الأخرى ولا سيما بابل وتحرير الأسرى اليهود منها. ومما يهون الخطب هنا أن يهوه لم يتراءى بنفسه لكورش، وإنما اكتفى بتنبيه روحه فقط. ومن الجدير بالذكر أن هذه الرواية تقوي احتمال قصد القرآن ذي القرنين أنه كورش، لأنه كان في جدل أو خلاف من هو ذي القرنين المذكور في القرآن، هل هو الإسكندر المقدوني أم شخص آخر. هذه الرواية التوراتية تقوي احتمال، ولا أقول بالتأكيد يعني، تقوي احتمال قصد القرآن بذي القرنين أنه كورش وليس الإسكندر المقدوني الذي آه، كان قبل 356 قبل الميلاد، الذي كان وثنيا وتلميذا لأرسطوطاليس، لأن القرآن يتحدث عن ذي القرنين وكأن لديه علاقة خاصة بالله أو كان يوحى إليه، كما في هذه الآيات من سورة الكهف: ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرى إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا، قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا، وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا، ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا، ثم أتبع سببا
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. الكهف 83 إلى 95. ولكن ما يحول دون قبول هذا الاحتمال أن قورش هو ذو القرنين هي المهمات العديدة التي قام بها ذو القرنين والتي لا تنطبق على قورش بقدر ما يشاع حول تطابقها مع الإسكندر المقدوني. وقد أثار المستشرق الألماني الشهير تيودور نولتكا صاحب كتاب تاريخ القرآن سؤالا حول قصة ذي القرنين التي جاءت في القرآن في سورة الكهف، حيث ادعى اقتباس القرآن القصة من رواية أسطورية نسبت للإسكندر المقدوني ودونت بداخل مخطوطات سريانية وفيها قصة بناء السد على يأجوج ومأجوج بصورة تتطابق مع سرد القرآن لها، وهذا ما يبقي هوية ذي القرنين لغزا بين التوراة والقرآن والتاريخ وسرا لا يعلمه إلا الله عز وجل. الوحي إلى أشعياء. ولكن إذا ما جئنا إلى النبي أشعياء فإنه يصور طريقة الوحي إليه برؤية الله مباشرة وسماع صوته ومخاطبته له، ولم يوضح فيما إذا كانت الرؤية في اليقظة أو المنام. نقرأ الآن. في السنة التي مات فيها الملك عزية رأيت يهوه جالسا على عرش عال رفيع وأذياله تملأ الهيكل، كان السرافيم واقفين فوقه كل واحد له 6 أجنحة، باثنين يغطي وجهه وباثنين يغطي رجليه وباثنين يطير، وكان هذا ينادي ذاك ويقول قدوس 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 يهوه الجنود مجده ملء كل الأرض. فاهتزت الصوائر في العتبات من صوت المنادي وامتلأ البيت دخانا، فقلت ويل لي قد هلكت لأني إنسان نجس الشفتين وأنا ساكن بين شعب نجس الشفتين، لأن عيني قد رأتا الملك يهوه الجنود، فطار إلي واحد من السرافيم، يعني يقصد الملائكة يبدو، وبيده جمرة متوهجة أخذها بملقط من على المذبح ومس بها فمي وقال ها إن هذه قد مست شفتيك فأزيل ذنبك وكفر عن خطيئتك. وسمعت صوت يهوه قائلا من أرسل ومن يذهب من أجلنا؟ فقلت ها أنا ذا أرسلني.